اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. عندنا سؤال كده هندردش فيه مع بعض وهننزل الاجابه باذن الله خلال ال 24 ساعه و 48 ساعه الجايه. واحد عنده 58 سنه presents with 3-day high fever، جاله 3 ايام سخن العيان ومعاه هيدك وبينفول left foot. left foot كانت painful with purplish discoloration of the skin. السكين ايه كان discolored ايه بلون purple كده. ومعاها marked swelling برضه، لما قارناها بالرجل التانية كان في swelling. يعني باختصار عيان عنده 58 قرب ال 60 جاي له فيفر بقاله 3 ايام ومعاه هيدك، ممكن يحصل مع مليون حاجة. وبعدين لقينا حاجة localized factor كده ايه painful foot وبيربلش ايه discoloration في السكين ومعاها swelling. عملنا clinical examination لقينا البين، خدوا بالكم من الكلمة دي عشان دي ممكن ايه تساعد قوي في التشخيص. انا بديكم ايه كلو اهو. البين is out of proportion of the tenderness، يعني بمعنى البينش سيفير جدا بس مع اللوكال اكزامينيشن ما كانش فيه التندرنس جامده للدرجه. هو الالم شديد جدا بس ايه is much more البين عن اللوكال ايه tenderness. He also has tachycardia، لقينا معاها expected مع الفيفر، وفي hypotension كمان. البلاد جلوكوز كان elevated، الوايت بيسيس كمان كانت elevated، يعني في اليوكوسايتوزس with predominant band neutrophils، يعني كمان ايه عشان توضح. بدأنا intravenous fluids. What is the most likely diagnosis؟ عاوزكم تفكروا في الحالة بهدوء. اهو العيان 3 ايام فيفر وهيدك وبين في الفوت وبيربلش ديسكالريشن، البين اوت اوف بروبورشن للتندرنس، معاه اليوكوسايتوزس وباند نيوتروفيلز، اديناله فلويدز وبنبحث عن ايه الدياجنوزس لهذه الحالة خلال 24 ل 48 ساعة. يا ريت تكتبوا لنا كل الإجابات اللي في بالكم والاحتمالات المختلفة، عشان ده قرار مهم ان الواحد يبقى عارف ايه هو ايه بيتجه فين في البريليمينري دايجنوز. معلومة أخرى جانبية ليكم بس لحد بقى إيه ما نلتقي في الإجابة بإذن الله، إن الPDF فايلز الآن متاحة الإلكترونيك بوكس على midlearn.us، وهتلاقوا فيها الإلستريشنز المعروفة بتاعتي وفي عندنا الميد أطلس في حوالي 1700 صفحة بالجمال ده وشرح مع إلستريشنز، وعندنا differential diagnosis وكلينيكال ميديسين وثيرابيوتكس وكلينيكال diagnosis حاجة، وكل الفروع موجوده الالستريشنز. والحاجه الاخيره اللي اقولها لكم بس بفكركم بيها عشان في ناس هتجاوب السؤال وفي نفس الوقت ممكن ما يجيلهاش الاجابه لما انزلها، عشان اي واحد او اي طبيب او طبيبه يعني يتيقنوا من ان الاجابه بتاع السؤال ده هتوصل لهم، لازم مش مجرد يشترك، والاشتراك ملوش يعني بصراحه فايده قوي غير ان انا اقدر ايه اكتب شويه كومنتس which is great. I love them وبحب اكومينيكيت معاكم خلالها، ولكن لمصلحه المشاهد لازم بعد ما يسبسكرايب ودي يبقى لونها رمادي فاتح يبقى انا كده سبسكرايب، لازم ادوس على الجرس ده ويتحول الجرس قدامي اختار ادوسه، يبقى عندي 3 اوبشنز all personalized none، اختار الاسود ده. الاسود ده اللي حواليه الشرطتين هو اللي هيضمن لي ان الاجابه بتاعت السؤال ده ايه هتجيلي. فيبقى السؤال ايه مطروح امامنا، وقروه مره اخرى وبصوا عليه واعملوا بعد الاشتراك البيل ده لازم يبقى لونه اسود. واهلا بيكم برضو في midlearn.us. ولكن الحاله هي قدامنا high fever, headache, left foot pain, purplish discoloration, pain out of proportion of tenderness، وبدانا الانترافينوس فلويدز مستنيين your preliminary ايه diagnosis. يلا اكتبوا لنا ايه الاحتمالات، وعلى لقاء مع الفيديو القادم باذن الله. شكرا جزيلا، باي باي.